استقرارها. يعني الحل إن شاء الله كاين. هنا نعطي الأسباب ديال مسببات ارتخاء العضو الذكري: تناول بعض الأدوية، الإصابة ببعض الأمراض المزمنة، التدخين، الإصابة بمشكلات عصبية. وإن شاء الله اليوم جيت نشارك معكم وصفات اللي هما بسيطة جدا جدا ولكن فعالة لدرجة لا تتصور في علاج مشكل ارتخاء القضيب أثناء الممارسة. إن شاء الله بمكونات بسيطة جدا. سوف نحتاج إلى بذور الفجل، وسوف نحتاج إلى زيت السمسم أو بما يسمى بالعامية المغربية الجلجلان. الوصفة كالتالي: يؤخذ بذور الفجل مقدار ملعقتين صغيرتين، وتخلط بزيت السمسم بعد الدق بطبيعة الحال، ويطلى به القضيب المسترخي فإنه يشده ويقويه. بمعنى مع المصاب بارتخاء القضيب الرجل الذي يعاني من ارتخاء القضيب ما عليه إلا أن يأخذ ملعقتين من بذور الفجل الغدي، ملعقتين صغيرتين بعد دقهما، يعني مقدار ملعقتين صغيرتين من بذور الفجل مطحون، وتخلط مع زيت السمسم، زيت الجلجلان. عندما يخلط مع السمسم يطلى به القضيب، تقوم بطليه على القضيب بدون مد، بدون دلك، بدون أي محال، دون شيء، يكفي طليه، فإنه يشده ويقويه، يعني يجعله صلب وقوي. أظن أن الوصفة سهلة. تأخذ ملعقتين من بذور الفجل الغدي مطحونين، وتخلطهم مع زيت السمسم. تأخذ قنينة زيت السمسم متوفرة في السوق، زيت الجلجلان، وتخلطهما جيدا. سوف يعطيك على هذا الشكل، على هذا الشكل. وبالليل تأخذ منه قليل وتطلي به القضيب، تطليه يعني بدون دلك، بدون يعني طلاء فقط، يعني الليلة كله، وفي الصباح تغسله، فإنه مفيد جدا لشد القضيب وتقويته. إن شاء الله نمر الوصفة الموالية، وهي الأخرى سهلة وبسيطة ولها فعالية كبيرة. لحظة. الوصفة الموالية إخواني في الله هي الأخرى متوفرة منزلية وبمكونات بسيطة جدا جدا، ألا هما الثوم. سوف نحتاج في هذه الوصفة لمشكل ارتخاء القضيب، سوف نحتاج إلى الثوم، والثوم متوفر في أي منزل. وكذلك سوف نحتاج إلى زيت السمسم، زيت الجلجلان. زيت الجلجلان لنقوم بالوصفة. الوصفة كالتالي: نأخذ زيت السمسم قنين على هذا الشكل، مقياس هذا الشكل. زيت السمسم أو زيت الجلجلان متوفر في السوق عند الصيدليات والبارافارماسي. تأخذ زيت السمسم وتضعه في إناء على نار هادئة،
وتأخذ الثوم مقدار 4 فصوص أو 4 فصوص. تأخذ 4 فصوص من الثوم وتضع في ذلك الإناء على نار خفيفة وتغلى في زيت السمسم لمدة 5 دقائق حتى يصبح لون الثوم أصفر بالتدريج، ثم تزيله عن النار وتضعه حتى يبرد وتخلطه على هذا الشكل. إذا أردت أن تضع معه الثوم فهو كذلك، فإن لم تريد فتضع يعني تقوم بتصفيته وتحتفظ بالزيت السمسم وحده. هنا تقوم بنفس العملية، تقوم بطلي القضيب، طليه بدون دلكه أو مسده، يعني تقوم بطلاء القضيب كله دون إدخاله في الثقب، يعني طلي القضيب كله أو دهن القضيب كله بهذا المزيج ليلة كله. في الصباح تغسله بالماء دافئ، وبهذه الطريقة يعني سوف يصبح لديك قضيب يعني يقوم بشده وتقويته. أظن أن الوصفات سهلين يعني متوفرين منزليين، ولهم فعالية كبيرة جدا جدا في شد القضيب. يعني بعض المكونات اللي هما الثوم وبذور الفجل الغادي يعني وزيت السمسم. هذه المكونات تعطي صلابة وقوة للذكر يعني المرخي كما تنقول في بالدارجة العامية، القضيب الذي يعاني من ارتخاء. أظن أن الوصفات سهلة وبسيطة في متناول الجميع، وأسأل الله العافية للجميع، وتبقى بالاشتراك في القناة ونشر الفيديو قدر المستطاع تعمل الفائدة، والضغط على اللايك ديزلايك أزيو اللايك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.